اليوم مقابلة الحسم. اليوم غنعرفوا شكون هو بطل كأس العرب قطر 2025. اليوم غتعرفوا شكون هي الكرة غرب شمال افريقيا. اليوم غنعرفوكم شكون هو ثاني فريق شمال افريقيا غيدي هذا الكاس على التوالي. يعني المرة الاولى المنتخب الجزائري والمرة الثانية غتكون المنتخب المغربي على التوالي. غنغبروا لكم ذاك الكاس من عندكم. اليوم ان شاء الله المنتخب المغربي غيجيب لنا الكاس. غتقول لي المنتخب الاردني قوي، المنتخب هي قوي في اسيا، قوي في اسيا عندهم تما وفي الخليج وذاك العالم ديالهم تما قوي. بالنسبة لغرب شمال افريقيا راه ما شفت ليه شي قوي. راه اخر مقابله جمعت المنتخب المغربي ضد المنتخب الاردني راه انتصر المنتخب المغربي ب4 ديال الاهداف لا شيء، يعني وتقول واش ماركاو بيت واحد. يعني المنتخب الاردني مؤخرا كنشوفوا واحد ال niveau، كنشوفوا واحد الكره، كنشوفوا واحد يعني تحسن الاداء ديالهم، واني ماشي مع غرب افريقيا ما شفت ليه والو. انا معانا هنا ما يقول لي شي واحد الثقة الزايدة ولا ديك الهضرة. المنتخب المغربي ان شاء الله غيجيب لنا الكاس. اليوم غنكسوها على الاردنيين. اليوم غيتقلقوا الاردنيين وما غيعجبهمش الحال، والكاس ان شاء الله غيجي للمغرب. والمنتخب الاردني ما يقولش لي شي واحد راه كي قلنا راه عندهم واحد شوية تكتيك، عندهم كره، عندهم، واني ما يرتقيوش لمستوى المنتخب المغربي في هذه البطولة بعدا. يعني الكاس غادي نجيبوه غنجيبو.